به ثم صل واستقم في الدجى وابتهل ثم قل يا مجيب الدعاء يا عظيم الجلال يا لطيف بنا دائم لم يزل واحد مجيد قابض بسيط حاكم عادل كلما شفعل ظاهر باطن حافظ رافع سامع عالم ما بحكمه ميل أول آخر ليس له منتهى جل ما له شريك ولا له مثل بعد لطفك بنا يلا افعل بنا كلما أنت له يا إلهي يا هل يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء أسألك بالذي يا إلهي نزل بحال المصطفى مع شديد القوى واسألك بالذي دك صلب الجبل الغنى والرضا والهدى والتقى والعفو والعفو ثم حسن العمل واسألك غاديا ماديا كلما لج فيه الرعد حل فينا الوجل وادق صادق غادق ضاحك باكيا كلما ضاحك مزنا هطل المحث المرث المحن المرن هاميا ساميا آنيا متصل به يحط الحصى بالوطى من على من حيني بالرفا والغثى بالشلل أسألك بعد ذا عارض سايح كن به طق مثنه سحابه طبل داير حاير عارض رايح كل من شاف برقه تخاطف جفل من سحاب حقوق صدوق جفول عريض مريض وني عجل كنا مزنه إلى مرتدم وارتكم في مثاني السداد أميرات الحلل ناشيا غاشيا زاده فوق السها كنا مقدم سحابه يجرجر عجل مدهش مرهش مرعش منعش لمع برقه كم مسيوف هند انتسل أدهى من مظلم موجف مرق من جور سيله يعم الوحر والسهل كلما اختفق واصطفق واندفق استهل وانتهل وانهمل كالهلل به يحط الحصى بالوطى من على من حيني بالرفا والغثى بالشلل حينما استوى وارتوى واقتوى استقل وانتقل واضمحل المحل بعد ذا آخر ما حما جرما يشيل الشجر في مسيل الفحل كلما استجر واندجر وانبجر ما هي حط الحجر في جروف المحل والفياض خصبت والرياض عشبت والركاير عجت والمقل اسفهل والحزوم ربعت والجوازي سعت والطيور سجعت فوق زهر النفل كن وصف اختلاف الزهر في الرياض اختلاف الفراش والزوالي تفل يا مجيب الدعاء يا متم الرجاء استجب دعوتي إنني مبتهل